هوب هوب، شو عم تساوي؟ بينتزع. ايه هو منزوع، فجأة ما عاد طلع صوت. منشان هيك هدي البيت، ها؟ ما في سمعان شي، ما في صوت. هلأ بدها تبلش الحفلة الموسيقية اللي كنت بدي شوفها. شو هالحظ هاد؟ يلا منرتاح شوي. أنا أصلاً راسي كان رح ينفجر من صوته. هلأ هيك مناخد إجازة. يا الله لو يشتغل شو أعمل؟ اشتغل. ها هاي بلشت الحفلة. منيح إنه الصوت انتزع، الحمد لله. يا ترى أي مقطوعة عم يعزفوا هلأ؟ سمعت اللحن ما أحلى؟ الله يثبت علينا العقل. ألو، نعم، شو عم تقول؟ ما فهمت. كيف؟ بام بام بو بو. برافو عليك، هذا العزف اللي بحبه. ولا صوت. أنا معك بس استنى شوي. يا غبية، عم قل لك اخرسي. ولا صوت. هي عم قل لك ولا صوت. ألو، برجع بحكي معك بعد شوي. يلا. ليش طفيته؟ منشان ما أضربك، قلت لك اخرسي اخرسي، ما عم تفهمي؟ ضيعتي عقلك وطرشتي كمان، ها؟ ضايق خلقي والملل عم يموتني، حاسة حالي رح موت، ما عاد قادر اتحمل. بالسجن ارحم من عندك. حل عني بكفي، عم تفهم؟ بكفي بكفي، خلص بكفي، انا تعبت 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 تعبت، خلص تعبت. فهمنا، فهمت، لا تجني، اهدي، انت مليتي وضاق خلقك، هي مشكلتك وانا رح احل لك اياها لشوف اخرتك. انا اللي ضاق خلقي منك ومن نقك. يلا خلصيني، روحي البسي لانه بدنا نطلع، رح طالعك. عن جد عم تحكي؟ أكيد ما عم بمزح. ليكي استعجلي قبل ما أغير رأيي، يلا بسرعة. طيب رح ألبس فورا، يلا. ديري بالك لا تلبسي شي بيلفت النظر، ما بدنا حدا يعرفنا. حاضر. رح طالعك لشوف شو آخرتها، بس إذا حدا شافنا مننتهي. لنشوف، إن شاء الله بتمرق على خير. وأخيراً ماني مصدقة. طلع على البحر ما أحلى، وشوف السما كلياتها عصافير. حاجتك جنان فضحتينا، امشي منيح. أنت هيك عم تلفتي نظر، طلعي حواليك. لا تخاف، هيك ما حدا بيعرفنا، ما تاكل هم أبدا. اتركني اتنفس لأني رح موت، اتركني خلص. صبية حلوة مثل هي شو عم تعمل مع هيك واحد؟ هذا أمه داعت له. الحق معك، شوف هي ما أحلاها وشوف هو كيف قد جدها. بتشارط إنه هو غني؟ هذا التبرير الوحيد، أكيد على مصرياته. قد جدها لك؟ وهلأ شو رأيك؟ تحركي، يلا امشي، انت بدك تجيبي اخرتنا.